مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صلي على محمد وعلى سادتنا آله وصحبه الكرام. أمن تذكر جيراني بذي سلم، مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي. أم هبت الريح من تلقائك عظيمة، وأومض البرق في الظلماء من عظمي. فما لي عينيك إن قلت كفا همتا، وما لي قلبك إن قلت سفي قيامي. أيحسب الصب أن الحب منكتم، ما بين منساجم منه ومضطرم. لولا الهوى لم تريق دمعا على قلبي، ولا أنقت لذكر المال والعالم. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم؟ وأثبت الوجد خاطي عبرتي وقنا مثل البهاري على خديك والعدم. نعم صار طيف من أهوى فأراقني، والحب يعترض اللذة بالألم. فلا تروم بالمعاصي
تقوي شهوتان لاهني ونفسك الطفل إن تهمل هشام فعلى حب الرضاع وإن تظلمه يا فاطمي فاصرف هوى في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تصيبي كم حسنت لذتان للمرء قتيلتان حيث لم يدر أن السم في الدسم واخشى الدسائس من جوع ومن شبع فرب مخمصة شر من التخم والشيطان وعصيما فإنهما محقضا كالمصحف التريمي ولا تطع منهما خصما ولا حاكما فأنت تعرف كين الخصم والحكم أستغفر الله من قولي بلا عمل لقد نسبت به لست ولم أصوم مولاي صلاة.